نتجول حالياً في أحد أجزاء القارة الأفريقية، موطننا الأول واللي انتقلنا منه لكل أجزاء كرتنا الأرضية. نشوف قرية بسيطة، أهلها مجتمعين هالأمسية حول نار صاخبة تحت ضوء قمر مكتمل. نساء ورجال وأطفال بشكلوا دائرة كبيرة حول دفق الحرارة المضيء، بيصفقوا وبيهللوا وبيقرعوا الطبول مختلفة الأشكال والألوان، يتراقصوا على أنغام الأمسية بنشوة عالية ولذة متدفقة. أحد يقلد رقص طائر جميل يعيش في المنطقة، يرقص دايما متباهي بريشه ومظهر جماله وبراعة حركاته ليغري أنثى بالتزاوج معه. وحدة عم تقلد رقصة جدتها واللي بدورة تقمصتها من تأمل لحركات طائر تاني قبل ما يهطل المطر بغزارة هداك اليوم ويسقي الحياة بعد انقطاع. فتاة بتتخيل نفسها ورقة شجر، ترقص مثل ما بترقص مع رياح مضطربة، تتقمص الطبيعة وتذوب حالها فيها، تتدفق النشوات والبركات خلال مساماتها. نتجول نحو الشمال أكثر، نحو زمان مختلف. قرية مغاربية في الشمال الأفريقي، بيوت متراصفة تشكل مربعات سكنية كأنه بيت كبير من الطين للكل. مساحة من الرمال على أطراف القرية، وأشجار النخيل الحبلى بالتمور اليافعة بتطلع هالمكان. بيجتمع أهل القرية حول رجال ونساء بيرقصوا، الطبول والدفوف تقرع بأيدي الصبايا والشباب. الجميع يرقص الرقصة اللي أطربت وأطرت قلوبهم وقلوب أمهاتهم وآبائهم، قبل ما يلاحظ الكل وبشكل مفاجئ سمو روح أحد الراقصين، مثل كأنه مسته روح غير اللي بيعرفها الكل. عم يرقص بدون أي شك، بكل عفوية ونشوة. زاد الرقصة لكنها ما نهية، كأنه الرقصة تجسدت روح هي اللي عم ترقصه، مو هو اللي عم يرقصها. بعيش الكل هالسمو والدفق من طاقة الوجود، بيصيحوا جميعا بحماس: الله الله. هو بيرقص وبيرقص كأنه الكون كله عم بيرقص معه: الله الله. بتمضي الأزمان وبيتحركوا الأقوام. نحن هلأ بإسبانيا، واللي يسكن مجموعات من سكان جدد ومن خليط السكان القدامى، من المسلمين وعرب وأمازيغ، قدموا من شمال أفريقيا واللي أقاموا في ماضيها قصور باهية بزخارف مهيبة وحدائق عدنية. بنقف على قارعة زقاق إسباني، راقصة بشعر أسود وكثيف وفستان أحمر مزركش بالفضة والأزرق، عم ترقص بمس من جنون. مغمضة عيونها بتتخيل رقصتها ممتزجة بكل شيء حولها. تعلو روحها في السماء، بيصيح الحشد من حولها: أولي أولي. ترقص وبترقص: أولي أولي. طيب، صارعنا بشكل جدي وصادق لسنوات طويلة مع مكنونات الظل في اللاوعي وما يتبع من تهدمات في الإيجو وإعادة تشكيله مراراً وتكراراً على ضوء المعرفة الذاتية المتجددة. وانخرطنا بحوارات مع صوت الأنيما أو الأنيموس، أكبر ثنائي نفسي متضاد داخلنا، وبدأنا ندرك أصوات داخلنا. نفسنا رح تبدأ بعد ذلك تنفذ لما يعتبر يونغ نواة النفس الأساسية ومقصد عملية الانديفيدويشن النهائية، التفرد أو التفردن، اللي هي الذات the self، نموذج من النماذج الأساسية archetype في لاوعينا الجمعي ورمز الكلية totality. وبالنسبة ليونغ لابد من الخوض في اللاوعي بشكل تحليلي وعاطفي خلال عملية طويلة الأمد لكي تكشف هالنواة عن نفسها بشكل جلي جلاء الشمس في حضن سماء لا غيمة فيها. لأنه إذا تتذكروا حكينا قبل بحلقة التماهي أنه عند التجربة الذاتية التحررية المرتبطة بتهدم التماهيات يحدث تهدمات للإيجو، الأنا، المتعلقة بتهدم مجموعة الأنماط والأفكار والصور والقيود المرتبطة
بالتجربة الشخصية وبالمجتمع. من الضروري أنه يعيد الإيجو تشكيل حاله، وهذا الغالب رح يتم تشكيل إيجو ووعي جديد على ضوء الاكتشافات الذاتية المستجدة. هذا الأمر يدعونا لطرح سؤال جديد: هذا الوعي أو الإيجو الجديد من وين رح يلاقوا محتوياتهم المشكلة الجديدة؟ المحتويات رح تجي من محتويات اللاوعي اللي تم الوصول إلها والكشف عنها، وبالأخص الذات. بالتالي الإيجو أو الشخصية الكلية ككل اللي رح تتكون مع تقدم السنوات واتساع التهدمات والمضي في التجربة الذاتية رح تشبه أكثر وأكثر هي الذات. مع أنه يونغ ينبه أن هذه العملية لا نهاية لها، بمعنى أنه لا يمكن أن يستطيع الإيجو أن يماثل الذات تماماً، ويقارب ويشابه أكثر وأكثر مع تقدم التجربة وخبرة الإنسان بذاته. كارل يونغ يقسم الجهاز النفسي من ناحية الوضوح في ساحة الإدراك بشكل هرمي. بنهار في وقت صحوك الوعي ولو بأقل مستوياته، مزيج الصحو والإدراك والإيجو. بعد تجي قوى اللاوعي، الظل الأقل وضوح، الأنيما والأنيموس لسه أكثر خفية بكتير، من ثم الذات اللي يبدو لوهلة إنه ما لها وجود. كل ما نزلنا بالنسبة للهرمية للأسفل أكثر ستقل قيمة وظهور هالقوى بالنسبة للوعي. لكن مثلا أثناء ضعف الإيجو أو الوعي وسيطرة اللاوعي، مثلا تحت تأثير مواد مخدرة أو سايكاديليكس أو بالنوم والأحلام، الهرمية لقوى وحجم هالقوى حيكون مقلوب. وهون الأشكال والألوان والوحوش والشخصيات وكل ما هو مفاجئ ومعقد وعميق التأثير سيظهر ويطفو على سطح الإدراك واليقظة. الإنسان المتمسك بهويته عن حاله بحالة الصحو يبدو خائف من هالقوى ومواجهتها للأخير، وهي المخاوف تندرج بالشدة حسب حجمها وحجم تأثيرها، من الظل الأقل شدة وتأثير من الأنيما والأنيموس القوى المتضادة، لقوى الذات نفسها المتعلقة بكلية الوجود ككل الأكثر شدة وتجذر وحتى تأثير من الأخيرين. وبشوف يونغ أنه موقف صحيح نفسياً رؤية الذات على أن ذات طابع إلهي كما يفعل المتدينون منذ قرون، وليست مجرد وهم أو طاقة عمياء كالغريزة كما يرى جمع هائل من العقلانيين والعلماء. ليش؟ خلينا محل تاني نحكي فيه أكتر. الذات الكلية the self تظهر بالأحلام بعدة رموز. ممكن تعبر عن نفسها عند الحالم الرجل برجل حكيم كبير في العمر the wise man، أو معلم روحي guru، أو ممكن تظهر كامرأة حكيمة مشرقة وعظيمة للحالم الامرأة، لكن هذا بالعموم. وتظهر مجسدة بشخصيات خاصة في حال عيش صراع طويل. يمكن بطبيعة الحال تظهر بشخصيات أكثر شباباً وأقل وقاراً. نفس الشخصيات بتظهر بشدة بالفنون القصصية مثل الرواية والسينما. الساحر الحكيم غاندولف بسيد الخواتم لورد اوف ذا رينجز، أو المعلم الأعمى ايمون ترجاريان بلعبة العروش جيم اوف ثرونز. بالميثولوجيا اليونانية هاكيتي الإلهة اليونانية اللي ترمز وترتبط بمفترق ومداخل الطرق، شخصيات بتظهر بكتير من القصص الدينية مثل المسيح بالمسيحية اللي يعتبره يونغ رمز ما زال حياً للذات في الثقافة الغربية، على عكس فريدريك نيتشه اللي يعبر على لسان زرادشت بأن هذا الرمز قد قتل. جايومارت بالميثولوجيا الفارسية، واللي حأذكر بآخر الحلقة الجاية هي قصة شعبية يظهر فيها، أو بوروشا أو شيفا بالميثولوجيا الهندوسية. شيفا إلها تماثيل كتيرة على أنها كائن نصف امرأة نصف رجل. إذا تتذكروا أنه يونغ بيعتبر الأنيما والأنيموس قناة أساسية للعبور نحو الذات، لا يمكن العبور للذات بدون توحيد هالضدين نفسياً، وهذا بيرتبط بهالرمزية اللي تمثلها أو يمثلها شيفا، أو برموز أشد تكثيفاً متمثلة بالشمس والقمر المستخدمين بشدة أيضاً بالميثولوجيا الهندية وحول شيفا نفسها. وغير الهندية بالميثولوجيا القرآنية منام يوسف أيضاً يحكي عن هالرمزية، إذ قال يوسف لأبيه يا أبتي إني رأيت 11 كوكباً والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. ويوسف الذات كنبي اختص بالحديث عن الأحلام وما يرتبط فيها من صور، وعن رحلة طويلة محاط فيها يوسف بالأخطار وقوى عدائية وإغراءات نسائية. بالميثولوجيا الصينية القديمة بانكو الذي يعطي الأرض والجنان شكلها،
هاي بعض الأمثلة عن شخصية كونية تجسد الذات، تشع في كل الاتجاهات، وتظهر خصوصا عند عيش صراع أو تناقض يبدو أن لا مخرج منه، لكي تدلل صاحبها على طريق النجاة. رموز الذات أوسع بكتير من أنها تظهر كآلهة ورجال ونساء فقط، لأنه هي الذات قلنا إنها ذات كلية أو كونية، فهي بشكل ما متصلة بكل شيء داخلنا وخارجنا، خاصة ما يرتبط بالطبيعة والكون. الحيوات الأخرى على هالكوكب مثل الحيوانات والحشرات أيضا تحمل الكثير من سمات هالذات الكلية، قادرة على توارث توليفات مدهشة مع الطبيعة والكون. انسجام الطبيعة الأصلية التلقائي والعفوي مع المحيط هي سمة من سماتها. أيضا الذات يمكن تتمثل برموز تظهر بتجربتنا العادية إنها مادية ومجردة أكثر وتبدو تافهة لنا. كارل يونغ مثلا يرصد رمز متكرر جدا للذات في الأحلام والميثولوجيا، الحجر، اللي أعتقد أنه شيء مفهوم ويمكن بديهي يكون حاضر جدا في مخزون لاوعينا الجمعي. الحجر كان منزل وملجأ الإنسان القديم اللي يختبئ فيه ويرتاح. الحجر كان أول أداة يستخدمها البشر الأوائل بصنع أدوات الصيد والأكل. الحجر اللي كان باحتكاكه قادر يولد النار اللي دفعت بالإنسان قفزات هائلة للأمام بتطور البيولوجي والنفسي أكثر من أي اكتشاف بشري لاحق. الحجر كان أداة أساسية للطقوس والاحتفالات والشعائر. الحجر أساسي لينحت عليه الإنسان القديم رموزه الأولى وقصصه المعاشة. الحجر اللي استخدمه ليسقط عليه آلهته وأساطيره وقصص جداته وأجداده الموتى، واللي ساهمت بنقله من كائن بدائي حيواني وغرائزي فقط لكائن يعيش أكثر المعنى ويفكر كيف يدير باله على حاله وحال اللي حوله، يتجمع حول الأسطورة وينشئ حياة أكثر نظماً وتجانس للجماعة. الأديان اللي بنعرفها الآن واللي ما كتير قديمة مقارنة بأديان الإنسان القديم ما نزلت علينا من وحدة إلهية منعزلة تعيش لوحدها في السماء. هاي طلعت من دواخلنا وعبرت عننا. والأديان مو كمان هي الشيء ألفه واحد من راسه والناس بس لحقته. الأديان هي حملت مجموعات البشر وتقدمت فيهم في أزمنة وأماكن وظروف نفسية وحياتية. إذا تفكرنا فيها بعمق وحياد أكثر رح نحس الدين فيها منتج يكاد يكون طبيعي ومنسجم وبمكانه. هذا لا يعني أنه ما في عناصر هدم بذاتها. الأمر اللي موجود بأي شيء ننتجه ونعبر عنه، النقص وعوامل الهدم جزء أساسي من نسيج تعبيرنا ووجودنا. ومثل ما في عناصر خير واضحة بهالتعبير، في إمكانية مكافئة لعناصر شر محتملة. مثل ما في الله والملائكة والأنبياء، في إبليس والجن والشياطين والمسيح الدجال. وطبعا هذا لا يعني أنه الإنسان في القرون الماضية ما عمل أيضا بشكل معاكس على تحجير الدين وإخراجه من سياقاته الأصلية ولصق معاني وتفاسير تخدم رؤاه الضيقة والمادية ومصالحه الأنوية ورغبات السلطة السياسية. وتغرب الإنسان العادي بعوامل معقدة حقيقة لا أمتلك الاطلاع على معظمها عن روح الدين ومعانيه الأصلية، وحوله لتمثال حجري من القواعد والحدود الشاقة يعطل بكتير محلات أكتر ما يفيد، يقيده أكتر ما يحرره. أحياناً بفكر وبشعر أنه يمكن هاي الغربة جزء حتمي من السلسلة. يعني مثل ما نحن احتجنا للأديان لتشيل دواخلنا اللي ما لنا قادرين نفهمها ونتحكم فيها، تعطينا أرضية ناظمة اجتماعياً وأخلاقياً في زمن ومكان ما، مثل ما نحن بحاجة لاحقة لنحجرها ونغربها عن حالنا قبل ما نقتنع أنه نبدأ نلاقي طرق جديدة أكثر تناسقاً مع تغيرات الحياة وأوسع كمعاني. ويمكن استناداً على شيء من التجربة الدينية القديمة السابقة نفسها لترجع تشيل دواخلنا وتعبر عننا وتساعدنا على اكتشاف حالنا وتعيد صلتنا الحقيقية ببعض وبالكون من حولنا. نرجع للحجر. اليونغيين بيقولوا أنه الحجر رمز للذات، لأنه ربما يرمز للوجود الأبعد عن الغرائز والعواطف والمشاعر والخيالات والتفكير المنطقي السببي، رمز لما هو أعمق وأبسط تجربة أبدية غير متغيرة للوجود ككل. أكثر مكان مقدس عند المسلمين هو الكعبة، المكعب الحجري اللي يشيل كمان الحجر الأسود. ما قبل العصور العلمية في القرون الوسطى، الخيميائيين الكيميست ومنهم عرب كانوا مهتمين بما يسمى حجر الفيلسوف
فيلسوفرز ستون بيعتقدوا إنها مادة سرية غير مكتشف أسرارها قادرة على تحويل المعادن، وكانوا ببحث دؤوب عنها. بالأحرى سيكولوجياً فينا نقول كانوا ببحث دؤوب عن الله بالحجر. كانوا معتقدين إنه حيلاقوا شفرة الحياة في دراسة الأحجار وجوهرها، قبل ما واحد منهم يقول هذا الشيء حجر الفيلسوف يستخرج منك أنت المعدن، وأحدنا يستطيع أن يجده فيك. بالنسبة ليونغ ومن وجهة نظر نفسية، الموقف الديني الأصيل هو المجهود المبذول للبحث عن التجربة الفريدة، ما يقبع في وخلف هذه الأحجية، واللي الحجر أحد رموزها، رمز لشيء دائم وثابت. منكمل بنفس الموضوع بالحلقة القادمة، وفيكم تشوفوا بعض من مصادر هالحلقة والمقدمة اللي بلشنا فيها مرة ماضية بآخرتها هاي الحلقة. إذا عندكم أي تعليقات أو إضافات أو أسئلة أو انتقادات، رجاء اكتبوها تحت في التعليقات، خلونا ندردش. شو هالفيل طيب؟ اشتركوا بهالقناة.